من الأسبوع السابع quatrième première séance commence par premier test exercice 1 compléter la phrase suivante. Les lucioles sont utilisées pour permettre des éclats de lumière بيستخدموا إيه؟ بيستخدموا سيزل يعني بيستخدموا جناحاتهم أو أجنحتهم. بيبقى الترم السينتيفيك ان موتيف كي ان سنس حركة ليها معنى او ليها دلالة لقد اللي هي الشفرة. كومونت اللي لوسيول ايميت ان اكلا لومينو، ليه اللوسيول بتطلع ضوء؟ وده لدو، اولا بور الوانيه لي بريداتور و بور سو ريبرودوير. Que se passe-t-il si les randonneurs en pleine nature n'ont pas de miroir؟ مقصود بالراندونير الرحالة، لو هم معهمش مراية، إيه اللي هيحصل؟ Ils ne pourront pas attirer l'attention des pilotes d'hélicoptères pour les secourir، يعني مش هيقدروا يشدوا انتباه قائدي الطيارات، وبالتالي مش هيقدروا ينقذوهم لو هم محتاجين للإنقاذ. Expliquez comment les chauves-souris communiquent entre elles. ازاي الخفافيش بتتواصل فيما بينها؟ ده عن طريق ليكو او الايكو لوكاسيون، وده من خلال برودوي ان سان انوديبل بار لوم سو دي بلاس جراس اليكو ديريكت. ده كان تستان تست دو. كومبليتي لا فراس سويفونت ان اكزامبل دو كود. في عندنا اكزامبل كتير في لا ميوزيك لي سون لي كولور دي سينيو du trafic, la langue, اختاروا أي حاجة منها، c'est juste. Créer le terme scientifique, les animaux communiquent entre elles en clignotant, s'éclairant, اللي هما les lucioles. ودول اللي احنا كنا لسه بنتكلم عليهم في أول موديل. Comment les humains utilisent parfois de code؟ ليه الأشخاص بتستخدم الشفرة في بعض الأحيان؟ pour communiquer ou partager des idées. هي في حاجات كتير بس احنا ممكن نقول pour communiquer ou partager des idées، يعني للتواصل، لنقل المعلومات، نقل الأفكار. Que se passe-t-il si les codes n'ont pas de sens؟ لو الشفرة ملهاش معنى، ايه اللي هيحصل؟ l'expéditeur et le récepteur ne comprend pas، ولا المستقبل ولا المرسل هيفهموا حاجة. Mentionnez un exemple d'adaptation comportementale chez les lucioles، يعني تكيف سلوكي عند اللوسيول. واللوسيول يتيليز لا لوميير كوم موان دو كوميونيكاسيون، وده تصرف هي بتتصرفه، عشان كده بنقول عليه ادابتاسيون كومبورتمونتال. ايزون اتيليزي لا لوميير كوم موان دو كوميونيكاسيون. تروازيام تيست ريبوندي او كيستيون سويفونت. كومبليتي لا فراز لوسيول سو تروف سور اربر. اللوسيول بتبقى موجودة في الاربر دو مونغروف. Écrivez le terme scientifique, levez votre pouce vers le haut ou vers le bas. لما برفع ايدي او صباعي لفوق او لتحت، ده علامة ايه؟ طبعا ده moyen de code، يعني وسيلة من وسائل الشفرة، وده طبعا للتواصل pour communiquer او la communication. Comment les codes sont très importants dans la vie humaine؟ ليه الشفرة مهمة في حياة الإنسان؟ لسه كنا قايلينها فوق. Question 4. Que se passe-t-il سي les lucioles ne mettent pas d'éclat، لو اللوسيول ما طلعتش نور، ايه اللي هيحصل؟ ils ne peuvent pas éloigner les prédateurs ou attirer un compagnon. هننفي اللي احنا قلناه. mentionner un bénéfice، بنفيس يعني فايدة، des éclats émis par les lucioles، فائدة للضوء اللي طالع من اللوسيول، وده لسه برضو كنا قايلينه. بترميني بون شانس.